السلام عليكم ورحمة الله. التعليق من الحلم. التعليق يقول: أولا ضلعي اشرح لنا شلون نحصل فرصة عمل بالصين وطريقة السفر. ثانيا سوي لنا سلسلة أمور لازم نتجنبها بالعمل، زائد أمور بالصين لازم نتجنبها أيضا. ثالثا أي تطبيق تستخدمه للتنقل بين الأماكن GPS. تحياتي لك. تمام، بسم الله الرحمن الرحيم. نبدي نرد هذا التعليقات. أولا شلون نحصل فرصة عمل بالصين؟ فرصة عمل بالصين طبعا اكو هواي انواع، لكن راح اشرح لك الطريقه الصحيحه الرسميه. تمام، بس هذا راح اشرحها. اكو طريقه ملتويه، مثلا يجي واحد على شكل طالب وبعدين يشتغل وبعدين ممنوع وبعدين يحول الفيزا. لا، انا راح اشرح لك الطريقه اللي انا حاليا جيت بها والتزمتها. شنو الطريقه؟ الطريقه اول مره تسافر للصين حاليا اليوم تقريبا 3000 الى 5000 دولار تحتاج. بعدين توصل للصين. اول ما توصل للصين تروح تستاجر لك، طبعا هاي ينطوك فيزا لمده شهر كانما انت زبون عميل يعني جاي. ينطوك فيزا لمده شهر. خلال هذا الشهر اول اسبوع تروح تاجر لك وحده بنايه، يعني تسويها مكتب، وتاجر لك بيت. شوف، تاجر لك سكن وتاجر لك مكتب. المكتب تاثثه كمبيوتر، رفوف كذا، واحد مترجم على الاقل. هذه كلها الامور تكملها. تقريبا راح اعطيك الاسعار همين. تقريبا الايجارات بالشهر من 300 الى 500 دولار اذا كان بيت واذا كانت شركه. الموظف من 500 الى 700 دولار. بعض الموظفين يوصل راتبهم لل1000 دولار. هذه الشغله الثانيه. الشغله الثالثه بعد ما تكمل هاي الامور تروح للمحاميه. اي محامي، واذا انا موجود بالصين ممكن اساعدكم. اي محامي، اي شركه محاماه. انا استخدم شركه اسمها سكاي، موجوده ومتوفره تقريبا، عندهم هواي فروع بهواي محافظات. تجي تقول لهم انا اريد اسجل هذه الشركه، تروح تقدم. يطلبون من عندك طبعا عدم محكوميه، يعني ما عندك حكم بالعراق، هاي لازم تجيبها معاك. يطلبون من عندك شهاده تخرج، ماجستير او شنو شهادتك. هسه قبل كانوا يقبلون كل الشهايد، حتى المخلص ثالث المخلص سادس، بس تدفع اجور اضافيه اذا شهادتك مثلا مو ماجستير او كليه او جامعه. هسه حاليا هاي الشروط طبعا دا شكل اليوم لان هي تتغير دائما. المهم شهاده وعدم محكوميه تكملهن وتصدقهن وتترجمهن قبل لا تجي. بالبدايه تقدم هاي الاوراق كلها، تقول لهم انا اريد افتح شركه استيراد وتصدير، بس تصدير من الصين مو استيراد وتصدير، شركه تصدير من الصين. راح يقولوا لك، يسالوك اسئله، يسوون وياك مقابله، كم حاويه تشتري بالشهر، شنو البضاعه، شنو كذا. انت لازم تقول لهم انه انا مثلا بالشهر، مثلا هسه ياسر بابا مثلا بالشهر 60 الى 100 حاويه، مثلا انت 20 الى 30 حاويه، شنو بضاعه تشتغل بها. يسالوك كل شيء، يسالوك هواي اسئله تجاوب عليها كلها بالحقيقه كلها، لان هاي بعدين ترجع لها واذا كلامك صار مو صحيح احتمال تلاقي مشاكل بالتجديد مال الفيزا السنه اللي تجي. هذه اول مره قدمتها لهم. تجيك مقابله، بعد المقابله ينطوك فيزا، سمحوا لك بالاقامه لمده 6 اشهر. تخلص الست اشهر 100 دولار يمكن ياخذون من عندك. تخلص هاي الست اشهر، بعد الست اشهر ياخذون من عندك، بعد الست اشهر تروح تقدم تجدد لمده سنه. طبعا بالصين تدفع للحكومه من 5000 الى 10000 او 12000 دولار بالسنه اذا عندك شركه، ضريبه على تامين صحي على امور اخرى، يعني حسب حسابك. هسه انا ياسر بابا اعرف انه انا الراتب، انا شركتي اكثر لان عندي هواي بيها موظفين، كل ما يزيدون الموظفين كل ما تزيد الاجره. فانا اعرف انه بالسنه يراد لي مثلا 20 او 30 الف دولار فقط. هذه تاكس، يعني ضريبه على تامين صحي على غيرها. هذا خليها على صفحه. لازم انت شو تسوي هسه؟ تشتغل وتعرف شنو الشغل اللي تشتغله حتى يطلع لك هذا. ولهذا السبب الصين صعبه. هواي ناس اجت بالصين وخسرت وفشلت، بس هم يعني هواي ناس صعدت ووصلت توب لان بها الصين ارباح كلش قويه. يلا بدل ما يسوي لنا هذا نكمل النقطه الثانيه. الامور اللي لازم تتجنبها بالصين، اكيد المشاكل، ما تتعارك مع احد، ما تاذي احد، تلتزم بالقوانين، ما تقود سياره بدون اجازه. اي قانون اي تخرقه ممكن يسبب حبسك لمده 15 يوم وغرامه وترحيل من الصين نهائيا، يعني بعد ما تدخل الصين نهائيا. فتتجنب، تمشي على القانون اللي عندهم. الدراجه لها طريقها، البايسكل لها طريقه، السياره لها طريقه، لازم تطلع اجازه. كل هاي الامور تسويها، ما تاذي احد. وتريد تصلي، عندنا جوامع، عندنا حسينيات. مسيحي تروح للكنيسه. كل شيء تسوي حريه، ما حد يحاسبك على شيء، بس تلتزم بالقوانين. واذا ردت تطلع اجازه سوق لازم تروح تمتحن وتطلع اجازه سوق. كل هاي الامور سهله مثل باقي الدول، ماكو شيء يعني مميز يميزها. لكن الصين بيها شغله كلش حلوه، ما بيها عنصريه نهائيا. الصينيين كلش يحبون الاجانب،
يعني يمكن 99.9% هيك، يعني كلش يحبون الاجانب. هاي الامور اللي لازم تتجنبها. بالنسبه للتطبيقات اللي تستخدمها، التطبيقات الاساسيه هو برنامج علي باي والويتشات، لان تدفع بين فلوس. بس احنا من اشترينا دفعنا فلوس بالموبايل، كله بالموبايل. الجي بي اس عندنا صيني. بالنسبه ملاحظه مهمه، من تدخل للصين البرامج اللي تستخدمها هي البرامج الصينيه فقط. يعني الواتساب مثلا ما يشتغل عندك الا في بي ان، الفيسبوك ما يشتغل، اليوتيوب ما يشتغل، لكن عندنا برامج صينيه تعوض على هذا الشيء. اذا اريد تتصل بالعالم الخارجي فيحتاج لك برنامج في بي ان. هذه اغلب الامور. هسه نجي على الشغل. الشغل اذا تريد تشتغل بالصين صعب جدا جدا جدا، يظهر لك امكانيات كلش قويه، مثلا تفتح مصنع، تشتري بضاعه وتريد. اذا عندك يعني قد 500,000 دولار وفوق ممكن تشتغل بالصين نفسها. اذا ما عندك هذا المبلغ ممكن تشتغل عامل، وهذا اذا تشتغل عامل مو رسمي، لان انت جاي على شكل شركه، انت تاجر، ما ممكن تروح تشتغل عامل يم شخص. عرفت شلون؟ فاذا تشتغل عامل هم ما تستفاد، تقوم تاخذها منها تنطيها للضريبه والجمارك ولا، فما تستفاد شيء. فاذا تريد تشتغل مثل ياسر بابا، يا اما مثلا تصير انت وسيط شحن مثل ما اشتغلت انا بدايه السنوات الاولى، تجيب من هذا تنطي من هذا، يا اما انت تشتري بضاعه من الصين وتصدر لغير دول، اي دوله بالعالم لك حق تصدر لها. اكو شغله كلش حلوه، من يصير عندك شهاده للشركه مالتك بالصين ممكن تسافر يمكن اغلب دول العالم. اي دوله تريد تروح لها، هسه حاليا اي دوله تعجبني اريد اروح لها على ضوء الاجازه مالتي مال المكتب مال الصين، ممكن ازور هواي دول. ليش ازور هواي دول؟ لان يعتبروني اني تاجر، راح اروح لامريكا افتح فرع، اروح لكذا دوله افتح فرع، لاي دوله اريد اروح افتح فرع. فهذه من الشغلات الحلوه والزينه. خلاص، وهذا كبس العصير مالتنا. شو يعني ها شنو هاي على السبيع؟ ها؟ تاج انا لا؟ هو سلطاني هذا عدسه وهذا شربه ومي وياك. ما عاد يسمعون قلت لهم. يلا خلينا نستمتع. اوه لذيذ الهام. موضوع مهم جدا، اذا ما تتعلم اللغه الصينيه لا تجي احسن لك، لان هنا تتيه بدون اللغه الصينيه. اقطعكم تقطع، موتكم تموت. انظم هاي مالتي لا اصبح علي يقول لك ايش اسوي. لازم تتعلم اللغه الصينيه، ابدي بالتطبيقات. اكو تطبيقات صراحه انا هواي تعلمت لغات من التطبيقات، فممكن تنزل تطبيق وتتعلم اللغه. اذا ما عندك لغه هنا بالصين تتيه، والموظفين اللي تشغلهم وياك مترجمين اذا يقدر يغشك او يكذب عليك، او مثلا انا صارت بي من جيت للصين بس الحمد لله اشكر الله خلصني، مثلا يسال المعمل يقول له بيش هاي، يقول له ب 4 رمنبي، يقول لك المعمل يقول ب 4.5 رمنبي، ما تبين عندك. عرفت شلون؟ فاللغه الصينيه لغه جدا مهمه. ممكن تقول انت انا عندي لغه انجليزيه، اللغه الانجليزيه بالصين عندنا هي لغه ثانويه، فاللغه الصينيه اهم شيء مهمه جدا. تتعلم اللغه الصينيه يلا تجي للصين، اذا انت عندك وقت، واذا ما عندك وقت اول ما تجي اول شهر ممكن اول شهرين تدخل دوره او مدرسه لمده، اذا تريد تضبط الانجليزيه الصينيه ككلام دراسه لمده 6 اشهر تكفيك ان شاء الله. اما اذا تريد كلغه فول سنه او سنتين. هذا كل اللي اقدر اقدم لكم اياه ان شاء الله. تحياتي لكم، ياسر بابا خادمكم.